صباح الخير عليكم يا البنات، صباح الخير حبيباتي، صباح الخير. كي راكم ملاح؟ راكم لاباس؟ شوفوا يا البنات، اليوم خرجت انا وليدي باه نقضيو حوايج تاع العيد لوليداتي. شوفوا بديت لكم نهاري بهاد الصبيحيه الجميلة، واحد النسمه يا البنات ما شاء الله، هذيك البرودة تاع البحر ما ترجع الروح. شوفوا شكون كيما انا نحب البحر بزاف، وهذه الخضوريه تاع الاشجار ما شاء الله تبارك الرحمن. وهنا درت القعدة انا ووليدي باه نشربوا الحليب. بعد ما شربنا الحليب رحنا شرينا الحوايج. بعد ما وليت للدار استريحت شوية، وهنا جيت باه نوري لكم حوايج تاع وليداتي. شوفوا يا البنات واش شريت لهم، لوليدي الصغير المازوز ديالي. شوفوا واش شريت له، ال short و tricot les sandales. شوفوا وهادو تاع وليدي الكبير شريتو ال short l'ensemble، short و la veste تاعو تريكو. شوفوا يا البنات qualité تاعهم مليحة ما شاء الله. وزدت معاها les baskets في ال bleu noir. شوفوا يا البنات ما شاء الله. مع les baskets هاولك. هاد السروال يا البنات شرات له خالته، ما ربي يحفظها ويحفظها وليدها ان شاء الله. بديت لكم بالحوايج تاع ولادي، وهنا جيت باه نوري لكم حوايج تاع البنات تاوعي. وهنا شريت لها l'ensemble في ال rose، bustier تاعو ابيض. شوفوا هذا الصندالة تاعها، الله يبارك ما شاء الله. وهادو تاع البنت الكبيرة شريت لها تاني l'ensemble تاع الجين. هاولك شوفوا يا البنات، هاولك trois pièces، ال gilet وال chemise و la jupe تاعها. هذا هاولك يا البنات جاها ما شاء الله شباب بزاف. شوفوا يا البنات les motifs تاعها، شوفوا ربي يكون في العون كل واحد يا ربي. كلش غالي يا البنات، كلش غالي. شوفوا الصندالة تاعها شريتها في الابيض تاني كيما اختها. هاولك المسيسكة تاعهم تاع الكرز، شراو كيف كيف. شوفوا يا البنات انا تاني ما ننساش روحي، شريت l'ensemble في ال rose كيما البنوته تاعي الصغيرة. شوفوا يا البنات هاولك les manches تاعها عندهم لاستيك ما شاء الله، ال tissu même ال tissu ما شاء الله. شوفوا مع الصندالة بيضة. هذا ما كان. ربي يحفظ لي راجلي ديما راهو يتعب علينا ويجهد علينا باه يفرحنا كامل، ربي يحفظه ويعطيه صحيحته ان شاء الله. ونقول لكم ربي يرزق كل واحد ان شاء الله، ومع السلامة والحصة الجاي ان شاء الله.